السلام عليكم، this your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديده، كالعادة والعوايد، جديد موجود، Big Reaction موجود، الفوضى موجودة و réaction باز موجودة يا bro. حتى وكان غبنا عليك شوية ولا بطينا عليك شويه، هذا ما يمنعش نعوضوا لكم، هذا ما يمنعش. الولاد Le Mas le vrai هبط لنا track Godzilla number 3. على حسب علمي الولاد déjà فما Godzilla number 1 و number 2، هذا الثالث الولاد. وعلى حسب علمي زاده déjà سمعتهم خاطر وما رياكتيتش عليهم، خاطر وقتها ما بديتش رياكتي على Le Mas le vrai. déjà سامعهم وفاهم العملية صاحبي، لهناك اللي تحسوا en mode Godzilla بالرسمي. Le Mas le vrai اللي ماخذ كل شيء بالجد، وتسمع version فيه ما تسمعهاش ديما. شوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا الاولاد، جاي مش نعملوا جو، جاي مش نتفردوا، جاي مش نشوفوا شنو هي ال vibe، شنو هي اللغة صاحبي. يلا بينا الاولاد، يلا. حاسس كي drop beat تويكا اللي باش تهبط، حاسس كي ال beat hard على الاخر صاحبي، كي اللي ياخذ الرافي rage الاولاد، الرافي غضب ما نعرفش علاش صاحبي. يا بس Tout en Armani, BMW, Luxury, money, haram, dispatché la bœuf. American body, Karina, Jalmani, c'est popo, popo, motocross à la queue. La rue, ratatata, condamné. Moulaga se fait rendre compte à nous. بشوية bro، شبيه شبيه شبيه، ما توقعتوش هكا الاولاد، بالله ما توقعتوش هكا. انا توقعت ال beat كيفاش باش يكون، اما توقعتش ال flow نتاع Le Mas le vrai هكا صاحبي. Bro bro. Motocross à la queue. La rue, ratatata, condamné. Moulaga se fait rendre compte à nous. C'est Nalou, avalé des gangs, des Z, des Z qui chantent à trois points la queue. Hein? Bandolero في الباريو، الإعلام on a gravé la peur et possédé la balade. Gravé la peur et possédé la balade. عطاها بالزيرو سيكاريو، العالم في الرقبة ويلكم بلي malade. فينوميناتي دي بيشي دي لوزر، تشكيلة دي كابو والقوة في الديكي. tout en Armani des années في الديشي، كي توصل للجيش يقرا اسمي في التيكي. ليك يا bro شبيك يا الولاد، على قد ما كرز على قد ما صعب عليا الفهم، اما فرد الوقت حاسس صاحبي، قلت لكم حاسس بغضب effectivement، فما برشا تكريز bro، اما كلي بطريقة كلي تحسها ايجابية باش خرجهم من المشاعر هذوك ويسمع فيك في موضوع يكرست. انا ما نعرفش في الرقبة ويلكم بلي malade. فينوميناتي دي بيشي دي لوزر، تشكيله دي كابو والقوة في الديكي. tout en Armani des années في الديشي، كي توصل للجيش يقرا اسمي في التيكي. ليك البراني كي تسيشي تي لام فاتون بيشي تي فاس ورا كيكي تيكي. هضره بالليكي دليكي رليري من ليري كليري كوتيما في البيكي. كارابيلا كارابيلا ماسي غارا غارا فانا في فافيلا فالا هالا كاراميلا كاراميلا مازيراتي مارافيلا ما فاميلا هالا هالا مابولينا موتزاريلا نابوليتا دي غوريلا وصل فيلا فاضا مالا. دي شش بيعمل لك يا صاحبي؟ دي شنو هذا يا الولاد؟ يديكم ربي، يدي تدخلني مخي في حله صاحبي، قسما بالله ما عرفتش شنو الكاتشي من هنا ولا من هنا، ما عرفتش مع شنو نوحل صاحبي. شنو ال flow hard برشا صاحبي، برجولية. دي اوه صحايبي ليريك ليريك وتيما في البيكي. كارابيلا كارابيلا ماسي غارا غارا فانا في فافيلا فالا هالا كاراميلا كاراميلا مازيراتي مارافيلا ما فاميلا هالا هالا مابولينا موتزاريلا نابوليتا دي غوريلا وصل فيلا فاضا مالا لا نوتيلا مرتديلا كيميا بيلا طيحه بيلا كي مونديلا سالا سالا هول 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 فيفا فاميلا دومرمي كوكا تيكيلا بالبراميل حبي لا سيلا بالمراويد لفضت السلعة جيب براويد باستا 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 ايه دراحة فاستا اميجو هاستا دوا خراستا ايه. Bro اسمع، ما سمعتش قبل لا بس نفري هكا bro. اسمع. سمعت له تراكات bro، رياكتيت له على تراكات وسمعت له تراكات وحدي، ما سمعتش لاباس le vrai هكا صاحبي قبل. برجولية بالنسبة لي انا رايي الشخصي، يمكن انتوما سمعتوه، اما انا بالنسبة لي انا ملا كعبه اكتشاف bro صحايبي، يدي ملا flow bro، ملا beat. ال beat اكتشفناه من الاول، اما ال flow قاعد يتبدل، قاعد يسمعك في برشا فلوات والكلهم مسربيه نفس ال vibe، نفس المشاعر bro صحايبي. Basta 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 ايه دراها فاستا amigo هاستا دوخ الراستا ايه البند تكوني نعيشوا ونموتوا بال money، هما حبونا بالمولى وكي حبيناها لموني، بقاو دزوها في الدولة غارقين في الحارم لمولي، حنايا حسبناها بالدولار انتوما حسبتوها بالدوني، حبوا يفضوني فضيناهم، حبوا يدونا وديناهم، حبوا يردوني بالدينار ودينار مطيش ربينا. حبوا يفضوني فضيناهم، حبوا يدوني اديناهم bro. اللي باش تعملوا معايا باش ترجع لك طول صاحبي، اللي بالمباشر bro صحايبي. ايجو فرد الوقت يدي سيد ما يتنفسش، مانيش قاعد نسمع فيه يتنفس، لازم ياخذ راحة. حتى كي عمل لك switch voice، كي عمل لك الغاديكا في ال refrain quand même مزالك اللي هار. حبوا يتبعونا ربي سهل، حبوا يسبونا عبينا، جاوي عندونا عينا، حبوا يفوتونا عدينا، حبوا يبيعونا مدينا، عباد الدور وخليك فاهم، عباد الدور وخليك فاهم. وذوبة شفتوا هذوما اللي عمرهم مش يربحوا في حياتهم صاحبي، العباد اللي تعبت في الفلوس، العباد اللي توصل، انا ديما نقولها، العباد اللي توصل مرحلة معينة من الشهرة من الفلوس، راي بالرسمي كل ال chance باش انها تولي تعبد الفلوس وتعيش للفلوس، تعمل كل شيء للفلوس لين تنسى كل شيء من مبادئ ومن دين ومن كل شيء. راهي عباد ما عادش تعرف الحاجات هذيك، الفلوس راهي توصل الغادي. Donc صاحبي هذوك ما يضروك bro. بعد الدور وخليك فاهم، صدمي لل domaine بالقابري قابري، نعديكم كابري قابرني، مدوها فاصل في قعدة كابري، هفولا كرابين كي الدوري القطري، كارطة بيضة دي زفافة بوبو، بايعني فوق الطبلة débile، طيحك البوليس في وضعية حرام، قلبوا الحارة بانامسي عنابة bébé، بيتوني فلاطة البيراميد، حفظوا العوادة دي بيريمي، هوتشي اللي نديرو les hémorroïdes، زومبي فلاري des épidémies، يخافوا من اكثر من تشيني قامي تشيني تشيني قامي، صومو شكون يقابل خونا يجيني كافي، جرب شد الكابل قالوا الموندي كاري، بيعوا في الهود يا bro. Désolé قصيت لكم في فازة كاسحة أخرى يا bro. السيد يلعب بال flow bro، السيد يلعب بال flow ولعبانك اللي فوق ال beat، السيد ينقز مشيخك صاحبي، يدي باش تروال العملية bro. اسمع ما توقعتيش هكا جبنة bro، ما توقعتيش هكا. ديرو في الموف معلي في ال mood وفاقي فاقي، طاني في ال hood نعاود في ال hook نحارب في الجود غير طاقي طاقي، نبيعو في ال hood نديرو في الموف معلي في ال mood ومفاقي فاقي، طاني في ال hood نعاود في ال hook نحارب في الجود غير طاقي طاقي، بيفا فاميلا دومرمي كوكا تيكيلا بالبراميل، عبي لاسيلا بالمراويد، لفضت السلعة جيب براويد، باستا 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 ايه دراها فاستا amigo هاستا دوخ الراستا ايه باستا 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 ايه دراها فاستا amigo. اذا وحلت في حاجة كيما هكا اعرف راي حاجة كل قاعد نستوعب فيها bro، يعني راي حاجة كاسحه، مش واحل خاطر مش عاجبتني ولا لا صاحبي، واحل في حاجة كيما هكا مش قاعد يتنفس، ما نحبش كل نوقفه ويتنفس، نحب نكمل معاه. Donc désolé كان سرحت bro، اما ملا فوضى ملا فوضى bro. باستا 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 ايه دراها فاستا amigo هاستا دوخ الراستا ايه باستا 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 ايه دراها فاستا amigo هاستا دوخ الراستا ايه صاحبي. حتى كل beat bro، حتى كل beat لازمني نكمل نسمعه، فهمت فوزا كيفاش؟ خاطر حاجة كيما هكا bro ما تسمعهاش ديما bro. قاعد رياكتي على لاماس le vrai مديدة، وعندي مديدة ما سمعتوش بال version هذه، ما سمعتوش صاحبي الشخصية هذه ك rappeur bro، ما سمعتهاش كي hard كيما هكا صاحبي. يدي vibe ماهوش عادي، اما فرد الوقت السيد techniquement فلويت راهو بالرسمي يلعب فوق ال beat يا bro، طالع هابط صاحبي. موش عادي bro، خرج لك track بالرسمي حاجة شبابه وشبابه على الاخر، عجبتني على الاخر الاولاد. وما نعرفش est-ce que عجبتكم، est-ce que تشاركوني الراي ولا لا؟ حطوا لنا في الكومنتات صاحبي، تحبوا تفسروا لنا des bars هربوا علينا صاحبي، désolé قلت لكم كلي كانوا حلت ولا فما كيما نقولوا حاجة ما كبتيتهاش، مش مشكل، راني باش نعاود نسمع ال track ونعاود نفهمه وحدي. اما هذا ما يمنعش نجموا انتم تفسروا لنا حاجة كان تحبوا تفسروا لنا في الكومنتات bien sûr، رايكم ديما نحبكم احرار فيه. هذا ما يمنعش هكا نكونوا كملنا لاماس le vrai Godzilla number 3 صاحبي، ان شاء الله يطلع فما Godzilla number 4 برجولية حاجة كيما هكا. انا واحد من الناس يهبطها مرة في العام ما يسالش ما يقلكش bro، تشبع كل في العام نشوفوا ال version هذه من لاماس le vrai، نشوفوا الفوضى هذه فيه البركة صاحبي. هذا ما يمنعش هكا نكونوا كملنا حاجة hard ولاد. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش ارائكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe تاعكم خاصه. مرحبا بكم على انستغرام بيجي مطر رياكشن 22 minuscule او lien في ال description. اقرا خفيفة يا bro تلقى روحك غادي، ما نافش السنة. عندكم تيك توك بقشيش كل شيء موجود، وبيجي رياكشن موجود، والفوضى موجودة 7 على 7. juste تركش شعليك في الباقي، وحلك subscribe، max partage وكل like bien sûr كان عجبك الفيديو. مرحبا بالناس الكل. ما نساوش موضوع العاده، موضوع الاهم، القضية الفلسطينية، اخواتنا فلسطين نذكروا بالقضية وندعموها باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وابدا. قبل فقر وقت ممكن. peace يا bro.